ايلون ماسك في مشكل كبير. سيادي، حتى انا، حيت ستارلينك طايح في العالم كامل وانا cliente ديالو. دابا ما عنديش الويفي، خدامه بال 4G. المشكل ماشي هنا، المشكل هو الحرب اللي كاينه في اوكرانيا، حيت الجيش الاوكراني كيعتمد بزاف على ستارلينك باش كيراقب التحركات ديال الجيش الروسي وينسق الهجمات زعما. هو كيخدمها في الطائرات وال drones البحريه. شتي ستارلينك شحال مهمة في اوكرانيا ومهمة حتى ليا انا باش كنتكونيكتا معاكم. دابا صافي 4G خدمتها. وعرفت شنو؟ ايلون ماسك كان قالها في شهر 3، كان قال بان الخط الامامي في اوكرانيا غادي يطيح الا طفيت عليهم الضو ديال ستارلينك. وهاد العطل ديال دابا سبحان الله جا في الوقت اللي كتعرض فيه اوكرانيا، وبالضبط الشرق ديال اوكرانيا، الهجمات قوية من روسيا. شبان ليكم cyber attack داروها الرواسه؟ وانا مالي؟ انا خصها تكون عندي connexion. انا غندير complainte لايلون ماسك. رد ليا 50 اورو مع 60 اورو، شحال كنخلص؟ بقيت عاقله، والله ما عاقلة شحال كنخلص. Anyway، غدا الصباح ونشوف. دابا نمشي نعس. Peace.